وصباح الخير، وكي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صباح الخير، صباح النور، صباح الورد، صباح الياسمين. كي صبحتوا كبيدات ديالي؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين، كلشي مزيان. اليوم راني فرحانة يا البنات، غنطير بالفرحه. الله يعطيكم فرحتي. ايوا واش اخباركم؟ يا كلشي بخير، اموركم هانيه، المهمات لاباس عليكم، الوليدات، رجالاتكم، يا كلشي بخير. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. ايوا يا البنات اش اخباركم؟ ياك بعدا لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الدخول المدرسي؟ كي دايرين مع الكتوبه؟ كي دايرين مع الشكاير؟ واش غلبكم ولا غلبتو؟ ايوا الحمد لله البنات، اللهم لك الحمد، الحمد لله والشكر لله، كل وقت ووقتها. ايوا البنات كيف ما شفتوا في الفيديو كنت كنطوي في الحوايج، جمعت دوك الحوايج طويتهم ووجدت لبنتي الحوايج اللي غادي تصبح فيهم من المدرسة. ايوا هادشي اللي كاين البنات. ايوا اش اخباركم بعدا؟ كاينين كلشي مزيان. نتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم، ديروا لي like البنات، الله يسهل عليكم. وبالنسبة للبنات اللي دخلوا عندي كنشكركم بزاف بزاف بزاف، بوسه ليكم. ايوا ياك بعدا بخير هانيين، كلشي مزيان. ايوا اليوم يا البنات قلت غادي ندير الحريره، تقديت معايا شي حوايج، مشيت خرجت خديت لولدي شي كتوبة وقلت دايزه دايزه اجي نفرح راجلي وندير ليه الحريره، كيحماق على الحريره. بصراحة ماشي هو اللي طلبها مني، ولكن انايا قلت خليني ندير ليه الحريره ونفرحو، هو عزيز عليه الحريره بزاف، الحريره والحوت كيحماق عليهم. ايوا هادشي اللي كاين صافي. تقديت التقديه البنات فيها شي يومين، فيها الخضرة بوحدها، وخديت شوية القطاني، شوية اللوبيا، واحد 2 كيلو تاع اللوبيا، 1 كيلو تاع الحمص. حيت البنات انا ما دايراش stock، صراحة ما دايراش stock، كنفكر نديرو ولكن ما بغيتش نكثر عليا، قلت بلاتي ان شاء الله نحيدو بدا الدخول المدرسي ونحيدو، راكم عارفين حاجة بحاجة. ايوا هادشي اللي كاين. جبت 2 كيلو تاع اللوبيا وكيلو تاع الحمص، وتقديت شي خضيره هكاك، شي مطيشه، هاد المطيشه السوريس على مزيانه هي البنات، جبتها غسلتها. ايوا قلت غادي نطحن، جبت فيها 2 كيلو وقيلا، غير 2 كيلو ونص اللي جبت فيها. صافي قلت غندير من الحريره ولا شط غنديرو في الفريكو، صافي وغادي نديرو في الفريكو البنات، وندير به الحريره، ندير به الحريره ولا ندير به les pâtes، ندير به اي حاجة، الشعرية، روز. المهم البنات كتنفع والله. الا درتها وهزيت منها، درت منها البيض ومطيشه وهي جامدة، جا على مسينات يا البنات والله العظيم. التحضيرات المسبقة زوينين زوينين، ان شاء الله ما غيجيو غير التحضيرات ان شاء الله يا ربي. ايوا صافي دزت نقيت، قلت بلاتي نقي بداك غير قياس باش غندير الحريره، نسالي الحريره هي الاولى نديرها طيب. هذا الفيديو البنات نتمنى ان تكون الاضاءة مزيانه، راني كنحاول البنات مع صورته بالليل، راكم عارفين الحريره درتها في العشاء، حيت انا ما كنتش معوله انني ندير الحريره، يعني تخرجت يعني جاتني الفكرة فجاة، طاحت ليا في الراس فجاة، قلت اش غندير، ما ندير العشاء غنمشي ندير الحريره، كنت معوله على كون يعني صوته في الصباح. ايوا هادشي اللي كاين وماشي مشكل، وقت ما جا الخير كينفع. ايوا البنات ياك بعدا بخير هانيين مهنيين. عافاكم البنات، بغيت نطلبكم واحد الطلب الله يسهل عليكم البنات. انا like درتو ما درتوش، المهم انا صافي غنبقى معكم، انا كنشارك معكم حياتي كيف ما كدوز. الطلب اللي غنطلبكم الله يسهل عليكم البنات، اي واحد دخل شاف الفيديو الله يسهل عليكم، لما دعوا ليا مع ولدي الصغيور، راه مريض ليا، راه محن ليا مسكين معذبني. الله يسهل عليكم البنات شي دعوه الخير، صدقه جارية، الله يسهل عليكم. لما دخلوا عندي ال commentaire وكتبوا لي شي دعوه الخير الله يسهل عليكم. لما دعوا ليا مع ولدي الله يشافي ليا، داك هو الربح وراس المال، ولادي عندي انا هما الربح وراس المال. ايوا هادشي اللي كاين البنات. لكم بما غسلتها مزيان البنات، غسلتها شي 3 المرات باش يحيد منها داك الدواء، ودرت ليها الخل وخليتها شوية بشي كان فيها شي ميكروب ولا شي حاجة. غزاله يا البنات، انا كنوريها لكم فنه صافي، عجبتني كثرت ما انايا بقيت شادها بنتي. ايوا صافي ملي غسلتها بالخل درتها في الكوكوت ودرتها طيب، ما درت ليها لا ماء ولا البنات، شوية الملحة اللي درت ليها انايا البنات. غيبان لكم كنت كنصور وحبست الفيديو شوية حتى كيدخل عندي ولدي الكبير وولدي الصغير حتى هو باين في الكاميرا، ما كنتش معوله عليهم، غادي نغطي لهم وجههم غير بايموجي ولا بالضبابه. المهم حتى كيقول لي ولدي ماما راه تلقى الفيديو، كنقول ليه لا لا ما تلقى لا فيديو لا والو، قلت ليه راه، قلت ليه، قال لي لا تلقى الفيديو ماما، قلت ليه لا ولدي راه حتى كنتفاجئ ان الفيديو كاين صافي. قلت ليه حتى شنو، قال لي ماما ما تلوحينيش، قلت ليه لا كون هاني، راكم عارفين التنمر ديال الدراري، عرفتو الدراري اللي كيقراو في ال collège راه بلا ما نعاود لكم راكم عارفين كلشي. ايوا صافي البنات. ما تدوش على داك البانيو البنات اللي محطوط فوق الثلاجة، راه والله عرفتي راه كان كيدور ليا ما بين رجليا، كل مرة كندير القنت قلت اجي ما كاين فين نحط، كحطيتو فوق الثلاجة. ايوا هادشي اللي كاين البنات. نقيت شوية العدس، قلت غندير شوية الحريره خفا زربان البنات. حريرتي كتجي غزاله البنات، شتي انا نشكر راساتي كتجي غزاله الحريره. راجلي كيحماق على الحريره اللي كنصوب. ايوا هادشي اللي كاين البنات. صافي حطيت لهم الحريره، درت لهم شوية البيض وشوية التمر. اللهم ديما نعمه وحفظها من الزوال، الله يجعل شي بركة. القناعة يا البنات، القناعة هي كلشي، انه بنادم يكون مقتنع. ايوا جيو تشوفوا البنات شحال ديال الكتب وشحال ديال الروينه. هادشي ديال ولدي اللي في التاسعة، يعني بنتي كتقرا في الثالث باقي ما عطاهمش الكتب تاع الرائدة. عفاكم البنات اللي عندها الفكرة وكانوا ولادها قارين في الرائدة تخلي لي شي commentaire، الله يسهل عليكم البنات، وغتفهمني اشنا هي هاد الرائدة هادي، حيت راه ما فهمت والو، كلها كيلغي بالغاء. ايوا المفاجاة الكبيرة والفرحه الكبيرة ديال هاد الفيديو، شحال وانا كنتسنى وشحال وانا كننتظرو. خديت فريغو يا البنات، قولوا لي مبروك، دخلوا عندي للتعاليق وقولوا لي مبروك البنات. فريغو مهم بزاف في الدار، اللي ما عندها فريغو تجمع ليه ودير حصاله ليه، ولا دير قرعه، ولا دير سمعتي يا البنات، دير حصاله ليه ولا قرعه. انا كنت دايرة ليه قرعه يا البنات سمعتي، الا حقاش صعيبة بزاف. وكمل لي راسي شي حاجة بصراحة، شي حاجة قليله صعيبة البنات. الا ما عندكش فريغو معذبني انا اصلا، فريغو ديالي خاسر، ما خدامش فريغو، يعني مرة كيخسر مرة كيصوب، صوبتو شحال من مرة وما كيهز ليا حتى شي حاجة. يعني وكنجي في رمضان كنتكرفص. انا من داك النوع اللي بانت ليا مطيشه رخيصة ناخذها، بانت ليا دي يعني عزيزين عليا التحضيرات المسبقة، لحقاش كينفعوني. ديك الساعة انا كنت كاع ما حامله ما والو، وجالسه غير في البحر. وفي رمضان كندير التجهيزات المسبقة ضروري ضروري كنديرهم، لحقاش كينفعوني. وراكم عارفين بنادم كيكون صايم وكيكون ما كيقدش كل مرة يخرج كل مرة، والغلا يا البنات كتكون مطيشه غالية، كيكون كلشي غالي. وبالنسبة للبنات الفريغو راه ما كيضربش على الندامة، هادو باش زوينين التحديات بحال هكا. خاصك اختي شي ثلاجه، خاصك فريغو، خاصك ماكينة الصابون، ماكينة المواعن، خدمي عليها. ما تسنايش راجلك انه يعطيك كلشي، هو راه داكشي اللي قسم الله راه كيعطي لك. راه خاصك انت تكوني لاله ومولاتي وتنوضي وتجمعي. بغيت فريغو نوض نخدم عليه ونجمع ونديرو، بغيت ثلاجه، بغيت ماكينة الصابون، بغيت اي حاجة نخدم. حلاوتها يا البنات انك تضربي عليها تماره وتجمعيها درهم بدرهم وتعرفي منين كتجي. هذيك هي حلاوة الحاجة، ماشي غير بغيتي الحاجة تقولي لا انا بغيتها ماشي في استطاعتي انني نشريها. خاصك ضروري انك تضربي فيها تماره باش تكون فيها حلاوتها. ايوا هادشي اللي كاين البنات، نتمنى انكم تفرحوا ليا وانكم يعجبكم الفريغو اللي خديت. راه خديت ال frigo moyen البنات. ايوا هادشي اللي كاين، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديروا لي like، دخلوا للقناة وتشتركوا فيها، ودخلوا لي الكومنتيرات الزوينين بحالكم، وخلوا لي قليبات ولا بوسات ولا اي حاجة بغيتو. كنشكركم بزاف بزاف.